ويبدا الفيلم مع هذا القصاب اللي اسمه فينسنت، وهاي مرته اللي وياه اسمها صوفي، واللي كانوا يشتغلون اثنينهم بمحل لبيع اللحوم. وبيوم من الايام حبيب قلبي هجموا عليهم مجموعة من الاشخاص اللي يسمون نفسهم بالنباتيين، واللي كانوا يدافعون عن لحوم الحيوانات لحتى الناس تبطل تاكل منها. وبعد ما انهزموا حبيب قلبي قدر فينسنت يمسك واحد من عندهم ويشلح القناع مالته ويشوف شكله، بس هنا راح يجون جماعة الولد حبيب قلبي يقتلون فينسنت وياخذون صديقهم وينهزمون. وبعدين نشوف صوفي راحت يم صديقتها اللي اسمها ستيفان، وقعدت تشكي لها همومها وانه هم صار عليهم دين هواي والحكومة راح تسد المحل مالتهم اذا ما دفعوا الفلوس. ما طول عليكم حبايب قلبي، باليوم اللي بعده اثنيناتهم كانوا صاعدين بالسيارة ومتجهين للمحل حتى يفتحونه. بالطريق بالصدفة شافوا شخص، بعد ما باوعوا عليه اكتشفوا انه هو نفسيته اللي هجم عليهم وقدر يشوف وجهه. فقرر فينسنت يرجع بالسيارة ويصدمه يوقعه، بس قتله عن طريق الغلط، وهو كان بس يريد انه يوقعه بس انقتل من دون قصد. فهنا حبيب قلبي قرر انه يطلع تليفونه يتصل على الشرطة، بس مرته قالت له اوقف مخبل لك، هذول نباتيين واحنا نبيع لحوم البقر، فيعني اذا خبرت الشرطة راح تقع السالفة كلها براسنا ويعتبرونا انه احنا قتلناه. فقالت له احسن حل انه نلقي له تصريفه ونصرفه بيها بلا ما نتصل على الشرطة وكتابنا وكتابكم وتصير محاكم وتفر علينا البرة حبيب قلبي. فهنا العينتين حبيب قلبي ما تشذب خبر وجابه وفوته للمشرحه مالته وبدا يقطع بيه. فهو قاعد يقطعه باوع هيك ولقى الكلب مالته واقف قاعد يباوع، فسد له الاذن مالته، وبعد شوية سد له الاذن الثاني حبيب قلبي وخلص من عنده. فباليوم اللي بعده اجت حرمه وقالت له اريد نفس اللحم اللي انطيتني اياه الصبح اللي انا سويته ويا الباميه، وطلع كلش يخبل ولوزاوي حبيب قلبي من الاخير. فبدا يقنعها انه تاخذ نوعية ثانية لان النوعية اللي اخذت منها قال لها خلصت. وبعد شوي حبيب قلبي الزبونه طلعت قطعه لحم صغيرة جايبتها وياهم لحتى تذوقهم ويشوفوا طعم اللحم الجديد. وصراحة بعد ما جربت صوفي انصدمت من طعمها لان كان طعمه كلش طيب. وبعد ما راحت الزبونه حبيب قلبي حصرته وقالت له تعال اوقف، هاي شنو القصة وشنو الموضوع، تعال فهمني. وكان يقول له انه هذا اللحم اللي بعته لهاي المرة هو نفسيته اللحم مال ذاك الرجل اللي دعمناه، لان انا كنت قصبته ودسته بس بالغلط انخلط ويا اللحم اللي عندنا وراح بعته. اشو هنا عينتين حبيب قلبي كيفت على الموضوع، اجت وقالت له عندي خطه، قالت له تعال نصطاد بعض من هذول الناس النباتيين ونقتلهم ونبيعهم، وهاي خوش حل لحتى نجمع فلوس هواي ونخلص من الديون اللي علينا. وبعد ما كملت كلام حبيب قلبي اجاها الشخص وقال له اريد نفس نوع اللحم اللي هاي الحرمة اخذته. هنا باوع هيك وقال خلي ابيع له. والمهم حبيب قلبي بدأوا يبيعون بهاي اللحوم لحد ما جمعوا كوم فلوس وقدروا يوفون الدين مالتهم. وبعدها قرروا ياخذون وصله صغيرة من اللحام للبيت مالتهم وياكلوها وياكلوها على العشاء ويجربون طعمه. وبعد ما جربوها حبيب قلبي انصدموا لان كان الطعم مالته كلش perfect. وبعد فترة قرروا انه يتنكرون بزي الاشخاص اللي يدعون نفسهم بالنباتيين لحتى يعرفون كم شخص نباتي وياهم يقدرون يستدرجوه لحتى يصيدوه ويبيعوه. وبعد فترة تعرفوا على واحد نباتي الزوج حبيب قلبي وقال لهم اليوم تعالوا بفلان مكان اجمعكم بالمجموعة مالتي لحتى نضمكم ويا فريقنا. وبقوا ينتظرون داخل السيارة، وبعد شوي حبيب قلبي يجي السيارة غريبة، وهنا نزلوا وشايلين اسلحتهم، فكروه شخص واحد بس بعدين ينصدمون بعد ما يشوفون ان هم ثلاث اشخاص فما قدروا لهم، فغلسوا على الموضوع ورجعوا سيارتهم. فبنفس اليوم حبيب قلبي يروحون على احد المطاعم بعد ما يكتشفون انه اكو نباتي داخل هذا المطعم. فهنا فينسنت قرر انه يخلي خطه ويتكاون وياها قدام هذا النباتي لحتى يجي هذا النباتي ويتعرف على صوفي وياخذها للبيت مالته ويقتلوه ويبيعون لحمه. بعد ما وصل بيت حبيب قلبي ما ادري شلون قاعدة تقنع بيه لحتى بس تطبب البيت، قالت فوت تشرب شاي ما ادري شنو من هالسوالف. وبعد ما طببوه البيت حبيب قلبي كان رجلها قاعد يحد السكاكين مالته، وبعد ما كمل استلم X مربع سواه الا طحين. وبعد ما قتلوا حبيب قلبي بدأوا ينظفون اثار الجريمة ويقطعونه، وهم كانوا كلش فرحانين. فلهنا حاب اقول لكم انه هذا الجزء انتهى، لان هذا الفيلم راح اسويه جزئين، فيعني تفاعلكم راح يحدد اذا انزل جزء ثاني او لا. فاذا شفت تفاعل على هذا المقطع راح انزل لكم جزء ثاني، واذا ما شفت عليه تفاعل no brother ما راح انزل جزء ثاني وراح اسحب على الموضوع. وحاب اقول لك تدري انه انت تقريبا ضيعت 4 دقائق من حياتك على هذا الفيلم. so اشوفكم فيديو.